ملك الدومنة حسين، مجمع فور تاور، نورناها اكيد. اجينا لهذا الطاوي، الطاوي اجينا شوي نشغلك، نسيت انت اخوي، خلينا نذكر العالم بيك. سمسم صاحبنا المشتاقي له. انا طافي هو بشرفك. انت بربيل اكيد، يعني اكيد انا بربيل ما تطب سمسم. لا تغرق، اطلع اطلع. اوه باع، من هسه اقول لك متزعل ويا رورو ومشاكل وما لنا خلق، من هسه اقول لك يعني ما لنا خلق كلش، هاي السوالف عوف. ايه كلش كلش. ذبحتني. متونس. 21؟ اي 21. ما في شيء، ما في شيء. هاي الدوم هسه بدت، يمكن راح تخلص باكر الصبح. مشجعين ريال مدريد اللي احسهم حاقدين عليه، لو تعرفون ايش قد وصلت لي رسائل سب وشتم وغلط على اهلي، وهاي كله على مود طوبه. قسم بالحسين شهيد لو تعاشروني ما تلقون مثل قلبي نهائيا. عدوي ما احقد عليه، ما احقد عليه، اسلمه بيد رب العالمين وابقى اسولف بيه بس بالخير. على مود باكر عقبه من اسولف بيه بالخير وهو يكرهني ويضوج من عندي ويروح فلان يمه يقول له لا هو ذاك اليوم حمد بيك وحكى بيك بالخير، هاي تكفي. حتى لو هسه ما ادري ايش مسوي لي، خلاص هسه انا شاب مرتب اروح ادخل على واحد لا اعرفه ولا يعرفني وغلط عليه؟ عيب طبعا، عيب يعني طبعا عيب. هسه مو الا مثلا والله يلا اقول لك هذا مشهور يلا يتقبل النقد ويتقبل الغلط ويتقبل خله، لا ترى هم حالي حالك، انسان طبيعي، اقرا واشوف واتابع حساباتي واتابع كل شيء، بس مو حلو، مو حلو، مو حلو بحقك اصلا. انت شاب مرتب تجي وتغلط على واحد لا تعرفه ولا يعرفك، عيب. وثانيا ريال مدريد مشجعينهم، انا ما قصدي نهائيا اقلل من قيمة اي شخص بيكم نهائيا نهائيا، و hard luck دائما وابدا. احبكم. تدري شنو قالوا؟ قالوا عوفها، ركز، قالوا عوفها ونهدي لك القمرة ونجيب الورد يم بابك وعطره. قالوا عوفها وشوف شو نسويك، مزارع تنقلب ايامك الصحراء. قالوا عوفها.